أخيرا وبعد انتظار دام سنة تقريبا منذ صدور كارت ال RX 9060 XT، وصلتني نسخة تعتبر من أرخص الكروت الجديدة بحجم 16 جيجا. لكن السؤال مهم، هل هذا الكارت يعتبر صفقة جيدة في الوقت الحالي أم لا؟ السلام عليكم. اليوم معي كارت ال RX 9060 XT من سافاير، وكالعادة سأضع رابط صفحة الشخص الذي أرسل لي الكارت لمن يريد التواصل معه. وبدون إطالة سأبدأ ببعض مميزات هذه الكارت. فهي تحتوي على 8 شرائح فيرام من نوع GDDR6 بحجم 16 جيجا. وقد تلاحظ أن الميموري باص الخاص بها أقل من الكروت التي تحتوي على 8 شرائح فيرام مثل ال RTX 3060 Ti على سبيل المثال. ورغم احتوائهم على نفس عدد شرائح الفيرام، إلا أن ال RX 9060 XT تستعمل شرائح في الجهة العلوية والخلفية لها، وكل شريحتين متصلتين مع بعض. لهذا فالميموري بوس الخاص بها منخفض مثل الكروت التي تحتوي على 4 شرائح فيرام. وهذا الشيء هو سبب أن الباندويث الخاص بها منخفض حتى من بعض الكروت القديمة. وكذلك تحتوي هذه الكرت على 16 خط ل PCIe من الجيل الخامس، عكس كروت انفيديا الجديدة من نفس الفئة التي تحتوي على 8 مسارات فقط. أما بالنسبة للحرارة فقد وصلت الكارت إلى 60 درجة تقريبا بعد 10 دقائق في فيرمارك. وفرق الهوت سبوت عن الحرارة السابقة كان في حدود 22 درجة، وهذا شيء عادي بالنسبة لكروت AMD، في حين أن حرارة الفيرام وصلت إلى 84 درجة، وهي مرتفعة نوعا ما. وقد يكون السبب هي الفيرام التي تأتي في الخلف بسبب أن الباك بليت ليس مشتت جيد للحرارة لها. وأما استهلاك الطاقة الخاصة بها فوصل إلى 170 واط، يعني أي باور سبلاي جيدة بحجم 500 واط ستكون أكثر من كافية لها، خاصة أنها تستعمل فقط منفذ 8 بين واحد. وشيء إضافي أيضا جيد في هذه الكارت هي احتوائها على الفيوز للحماية في منفذ PCIe وال 8 بين، وهذا الشيء قد لا تجده حتى في الكروت من الفئة العالية. وبالانتقال إلى تجارب الألعاب، أول لعبة ستكون معنا اليوم هي كريمزون ديزرت، وسأضع في الوقت الحالي فقط لعبتين صدرت هذه السنة، وسأضيف لاحقا 3 ألعاب أخرى عندما تتوفر لدي. وبالعودة للعبة فقد جربتها أول شيء على ال 1080p على السينماتيك سيتينج، وأعطت اللعبة حوالي 66 فريم كمتوسط، وهي نتيجة ممتازة. أما على التوكي بدون أفاسار فكانت النتيجة حوالي 49 فريم كمتوسط، وباستعماله كانت النتيجة في حدود 60 فريم كمتوسط، التي تعتبر ممتازة كذلك. أما على ال 4K فكانت النتيجة حوالي 29 فريم كمتوسط، وباستعمال أفاسار كانت النتيجة حوالي 40 فريم كمتوسط. ويمكن ملاحظة أن حدة الصورة باستخدام الأفاسار آخر نسخة ممتازة جدا، لكن يوجد بعض عدم الاستقرار في بعض الأماكن، وهذا الشيء السلبي الوحيد الذي لاحظته. وثاني لعبة لدينا اليوم هي Resident Evil Requiem على ال 1080p على أعلى الإعدادات في كل شيء تقريبا، وأعطت اللعبة نتائج ممتازة وهي حوالي 100 فريم كمتوسط. وعلى ال 2K كانت النتائج كذلك جيدة، وهي حوالي 71 فريم كمتوسط. وباستعمال أفاسار 4 كواليتي أعطت الكارت حوالي 87 فريم كمتوسط. أما على ال 4K فكانت نتيجة الكارت حوالي 37 فريم كمتوسط، وباستعمال أفاسار 4 كواليتي أعطت الكارت حوالي 47 فريم كمتوسط، وهذه النتيجة جيدة جدا بالنسبة لهذه الكارت، خاصة أني استعملت الري تريسينج. وبالانتقال لألعاب السنة الماضية، وربما هذه آخر مرة سأظهرها فيها قبل الانتقال إلى الألعاب الأحدث، فالبداية ستكون بلعبة Expedition 33 على ال 1080p Apex Setting، وأعطت اللعبة حوالي 57 فريم كمتوسط، وهي نتيجة ممتازة. وبالنسبة للكروت الأخرى فتفوقت عليها كارت ال RTX 5060 Ti بفرق بسيط، في حين تعادلت معها ال RTX 3070 Ti، وهذه النتائج الباقية لاختبارات 2K وال 4K. وثاني لعبة لدينا اليوم هي Kingdom Come 2 على 1080p Extreme Setting، وكانت نتيجة الكارت حوالي 66 فريم كمتوسط، وهي جيدة. وبالمقارنة مع الكروت الأخرى فبقيت كارت ال RTX 5060 Ti متفوقة عنها بفارق بسيط. لكن على كل حال فهذه اللعبة تفضل كروت انفيديا، لهذا فهذه النتيجة تعتبر جيدة لكارت ال RX 9060 XT. وهذه باقي النتائج على ال 2K وال 4K.
وثالث لعبة معنا اليوم هي مارفل سبايدر مان 2 على ال 1080 بي فيري هاي سيتينج، وأعطت الكارت على ال 1080 بي حوالي 110 فريمات كمتوسط. وبالنسبة للكروت الأخرى فكانت ال RTX 5060 Ti هذه المرة أضعف بقليل فقط عن ال RX 9060 XT، في حين كان الفرق واضح مع ال RTX 3070 Ti بسبب حجم الفيرام الصغير لها. وكالعادة فهذه باقي نتائج 2K وال 4K للكارت. ورابع لعبة معنا اليوم هي مونستر هانتر على ال 1080 بي الترا سيتينج، وأعطت الكارت على ال 1080 بي حوالي 73 فريم كمتوسط، وهذه النتيجة ممتازة. وبالنسبة للكروت الأخرى فكان هذه المرة الفرق لصالح كارت ال RX 9060 XT بفارق جيد عن RTX 5060 Ti، وسبب هذا هو أن هذه اللعبة تعمل بشكل أفضل مع كروت AMD، وهذه باقي نتائج 2K وال 4K. وآخر لعبة معنا اليوم هي Oblivion Remaster على ال 1080p Ultra Setting باستعمال 50% Resolution Scale، وكانت نتيجة الكارت حوالي 86 فريم كمتوسط. وبالنسبة للكروت الأخرى فكانت نتيجة كارت ال RX 9060 XT هذه المرة متعادلة تقريبا مع كارت ال RTX 3080، في حين كانت أقوى بفارق جيد عن كارت ال RTX 5060 Ti، وهذه باقي النتائج على 2K وال 4K. ومتوسط الخمسة ألعاب التي جربناها اليوم أظهر أن كارت ال RX 9060 XT قريبة جدا في الأداء من كارت ال RTX 5060 Ti، يعني كلا الكارتين سيكون لديهما نتائج متقاربة، ويعتمد تفوق كل واحدة منهما على اللعبة التي تجرب عليها. أما بالنسبة لكارت ال RTX 3080 فتفوقت بنسبة 4% تقريبا عن كارت ال RX 9060 XT. وبالنسبة للتوكي لم يكن هناك أي تغيير كبير، باستثناء أن الفرق زاد قليلا لصالح كارت ال RX 9060 XT عن ال RTX 5060 Ti، لكن في نفس الوقت بقيت كارت ال RTX 3080 هي الأفضل. أما على ال 4K فهذه المرة كان يوجد اختلاف بسيط، وهو تفوق كارت ال RX 9060 XT على ال RTX 3080، والسبب في الغالب هو فرق حجم الفيرام لصالح كارت ال RX 9060 XT. والاستنتاج من كل التجارب التي قمنا بها اليوم هو أن كارت ال RX 9060 XT تقدم قيمة كبيرة جدا مقابل السعر، وأقرب كارت منافس لها هي ال RTX 3080، لكن في الوقت الحالي أصبح عمرها حوالي 6 سنوات، يعني فيوجد مخاطرة عند شرائها، وفي الغالب فلن تجد أي ضمان عليها. أما بالنسبة لكارت ال RTX 5060 Ti فنقطة القوة الوحيدة فيها هي ال DLSS، لكن رغم تفوقها فيه يبقى الأفاسار مقبول جدا، وأظن أنه وصل لمرحلة متقدمة. ولو بقيت AMD تدعم التقنيات الجديدة الخاصة بها على هذه الكارت فسيكون صفقة جيدة جدا، خاصة لو نقص سعرها. لهذا بالنسبة لي فهذه واحدة من أفضل الكروت الجديدة كقيمة مقابل أداء. وقبل أن أنهي هذا الفيديو فإذا كان لأي شخص اقتراحات لألعاب جديدة كي نضيفها فليكتب اسمها في التعليقات. وفي الأخير إذا نال هذا الفيديو إعجابكم فلا تنسوا دعمنا باللايك واشتراك. سلام.